ها انت تمشي عند واحد الدار. مي. تقولي له عطيني التفوسيخه. ويلي. يعطيها لك، قول له عطيني فيه جلد الحنش. يا خويا مروان. وتاتا عامرة. والله تهاني. تاتا صحيحه عامرة. والله تهاني. ومن يعطيهم لك غتمشي انت للدار قول له عطيني ديال 3 ايام، قسمها لي على 3 ايام حيت انا ما غاديش نعرف نقسمها. الله يخليك غادي تعبر ليا 1 كيلو 200 ديال الهبره. من يعطيها لك كتمشي للدار تهزي التصويره د عادل. ناري خوتيها الا ما هزوك السبيطار اليوم خوتيها. وتشعلي النجمة وتلوحي فيه داك البخور وتوقفي تحت منه وتكوني مدوشه موضيه. والصوت عليه يطير واشحريها رقمي وزيديه قويبه. محيده لاستيك من شعرك، محيده كلشي ديال الحديد من ذاتك، لابسه بيجامه وما لابسه حتى حاجة تحت منها. وباغا اختي غنغوت. وتبخري اليوم. ويك ويك عباد الله ويك ويك. الا ما جاش كيبكي وكي الكلب.